في واحد يقول لي سعود قلد روضة. مساء الخير. مساء الخير good morning. Good morning. ما شاء الله الأستاذة ما شاء الله شنو قارئة؟ لا، بغني مش قارئة. طيب يعني متأكد إنك تغنين؟ لا يكون نفس دوسة طلع على الله. اه، نفس الدوسة. نفس هجت، هي هجت والله هي هجت، مكتوب فنانة صابرين. هلا والله يا سعود، كيفك؟ ما شاء الله، وين الغيبة؟ من طول الغيبات جاب الطلايب، الغنايم عفوا. هاها غنايم. سيلا من وين؟ من وين سيلا؟ تركيا؟ تركيا. انا ايام تركيا، ايام تركيا، big love، big love تركيا، big love طرابزون، big love اسطنبول، big love هيدا ما راح النبي. تفهمك، ما راح تفهمك. طرابزون طرابزون. سيلا سيلا. your طرابزون. اسمع سعود، قولها بالانجليزي تجيب لنا احد رباعي. Your طرابزون. Yes. Wow، like طرابزون، يم go طرابزون، كوكل كوكل. مش عارف اتكلم انجليزي يا والله يا صابر. كم انا for friends your. Evet, dördüncüyü bulalım. Yeah, go fight fight. Come for Kapatıcı. الهجة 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 يا والله العظيم قسم بالله حياة صعبة يا أخي، حياة صعبة، لا مستوى ولا حتى محتوى، يعني الواحد ما يدري ايش يقول. ألا يا ليل، ألا يا ليل، ألا يا ليل، من انت اللي تريح خاطر الممزوج، يحب أشياء في خاطري وده تسريني على ذكرى، وانا اللي ما بقالي روح. قلب النادي وابشركم المدرب ما هو موجود، الظاهر انه راح يتعشى. والان قاعد العب تمارين وابني العضلات، اليوم عندي ظهر. يا سلام، سلم شفتينكم، يا سلام، بطل بطل. نعم يا شباب، إلى هنا تنتهي سهرتنا لهذا اليوم. شكرا لكل من حضر وكل من اجتهد. I love you لكم ولأشكالكم إخواني خواتي الغالين الغاليات. انتظرونا إن شاء الله في البث القادم، وشكرا لكم. Nice to meet you. واللي ما حط لي القلوب ترى اني زعلت عليك، القلوب ذي الحمر اللي تجي فوق الراس. يعطيكم العافية واستودعتكم الله، وفي أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا لكم. ناس تعبانة هنا، فيوزة ضاربة. عقاب ما خلص جولته، خلونا نجلده شوي. هذه حاطة صورة ميكروفون، يمكن انها فنانة. يا دبلة السبد يا اخي، العجوز ذي اللي قبل شوي متخلفة. كنت ما ابا اسعد الله مساكم كل خير. توقيت الساعة الحين 1 يا جماعة الخير. الأجواء جدا حارة والله، جدا حارة، تطبخ الطبخ الشر. لكن صورنا لكم لقطات جميلة إن شاء الله، بس تجي الشبكة أنزل لكم إياها مع السنابة هذه. يا هلا. وبمساعدة الأخ الكبير الغير مهم. الاستاذ وليد. موجودة اللقطات. نعم. راح ننزلها اي في بالله سناب. اي بالله، وهذا راح نحط لكم سناب الاخ وليد، يستاهل. يعني اللي ما عنده شغل، يعني كذا ما عندك يعني شغل. بدون نفس ضيفوه يعني. لا مو بنفسي، بس يعني اللي ما عنده شغل شيء مني منك ويبغى يعني يقضي وقته، عاد تابع الشخص تابع وليد. الشخص وليد. لا بالله يستاهل والله كل خير. الله يطول عمرك. اي والله، وفديتكم ليتني ادل بيتكم.